للي يقلل من نادي ريال مدريد ويقول صار عنده موسمين صفري على التوالي، حبينا نرجع بالتاريخ ولقينا نادي ريال مدريد عنده فقط 6 مواسم صفريه، وهذا السابع ويا هاي السنة 7 مواسم صفريه عند نادي ريال مدريد. اما نادي الضحك نادي برشلونة فلقينا عنده 9 مواسم صفريه، ولقينا super hat-trick موسم صفري عندهم. تخيل هيك يعني 4 مواسم على التوالي صفريات من سنة 2000 لحد 2004 موسم صفر. تخيل. انا ما اقول لك ريال مدريد حقق 15 دوري ابطال، ولا اقول لك الريال عنده هاتريك دوري ابطال، ولا اعدد لك انجازات ريال مدريد، ولا اقول لك نادي برشلونة هبط مرتين للدوري الاوروبي بهاي السنين اللي راحت باخر 5 سنوات، مرتين هبط للدوري الاوروبي وما حقق الدوري الاوروبي. تخيل، يعني كل هذا ما اقول لك اياه، بس احب اقول لك شغله واحده: من تعادل حذاء توني كروز تعال سولف وياي. من تعادل حذاء توني كروز في الساعة تعال ناقشني.